السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل علمة. كما عودناكم وكالعادة دائما موديل جديد وفيديو جديد وطلبيات جديدة. نبدأ لكم بالطلبية ذي تاع خونا من ولاية ميلا مدينة عين ملوك. demandينا في موديل اللوزة 7 places. كما راكم تعرفوا موديل هذا معروف ومشهور ومطلوب بكثرة، ثاني موديل هذا غني عن التعريف، الخدمة و la finition والاتقان كالعادة. كما نقولوا ما نهضروش عليها، تشوفوها بعينيكم. والحمد لله الناس كامل جربت خدمتنا وجربت سلعتنا، وكما نقولوا الناس الكل راهي تشكر وراهم يجوني تعليقات. نقول لكم يعني الواحد كي يلقى تعليقات كيما هذوك خير من الشيء اللي راه يبيع فيه. يعني كي نلقى تعليقات كيما هذوك ما يهمنيش راني نبيع، المهم كي حاجة تطلع ال moral، حاجة ترفع المعنويات. كيما نقولوا التعليق هذاك يحفزنا بان نخدموا ونقدموا ونريقلوا السلعة قد ما نقدروا. المهم بدون اطاله، هذه طلبية اخونا من ولاية ميلا مدينة عين ملوك. هذا الموديل عرضته عليكم البارح، قلت لكم موديل غوتشي اللي قلت لكم حتى نكملوا له مخاد ال jaune. هذه طلبية تاع مدينة العلمه تاع خونا ناصر. كيما راكم تشوفوا وراك تشوف خويا ناصر الموديل تاعك راه واجد مجمول متحوف متقون ب les outils تاعو بالطابله، حتى الطابله ثاني شوف كيف خرجت معاه ما شاء الله. الخدمة و la finition الاتقان تاعو ما شاء الله. ناكد لكم ونعاود لكم الموديل غوتشي هذا راهو الحر، راهو l'original، ما كانش موديل غوتشي تلقاه مخدوم بالخدمة هذه وبالسومه هذه، من المستحيلات السبعة. هذا مدار 12 مليون و500. الخدمة pliage ال tissu، ال tissu لا نقرب لكم هكذا باش تشوفوا ال tissu، لخاطر ال tissu كي تصوروا من بعيد ما راهو من القريب. شوف ال tissu، ال tissu كي تصوروا من بعيد ما يبانلكش ما راهو قريب. لا احنا تلقاو معظم الفيديوهات الاغلبية هذوك اللي تاع اللي يرحيو برك يصور لك من بعيد ما يبانلكش ال tissu، باه ça dépend يخدم لك. حنا نصوروك بالتصوير عالي الدقة والوضوح ونقرب لكم باش تشوفوا الخدمة la finition اتقان. ها كما راكم تشوفوا الطبقة الظهر تاعو كامل pliage كما هضرنا عليه البارح، مخدوم بال D 30 بال ressort بالسبته ال carcasse en bois rouge. ال socle ثاني زايد معاه ال socle كما راكم تشوفوا بال doré، ال socle هذا ثاني en bois rouge داير بال doré. les pieds تاعو étoile، الحاجة الغالية والحاجة المليحه خلاص كما راكم تشوفوا. خدمة finition تاعو ما شاء الله. السعر تاعو نقول لكم 12 مليون 500، السعر 12 مليون و500. من المحال تلقاو صالون كيما هذا بالسعر هذا. اثاث مستقبل علمه نبيعوكم بالسعر الجملة، بالسعر الجملة والسلعه مع الضمان مده 5 سنوات. اثاث مستقبل علمه الثقة والامانة والمصداقيه. والسلام عليكم ورحمة الله.